L'application iDecide. iDecide. قبل on a remarqué اللي فما une transformation numérique قاعدة تصير في تونس، فما une opportunité. الشباب الكل قاعد يستعمل في les smartphones، الشباب الكل موجود على فيسبوك، والشباب الكل قاعد يستعمل مغروم بحاجة اسمها انترنت. واحنا جربنا في الانتخابات الرئاسيه، لانسينا une application، ما نعرفش كنت تعرفوها ولا تذكروها، اسمها Gov، qui a fait 1 million 200 000 opinions exprimées. Je pense que الشباب شارك فيها أكثر من مشاركته في الانتخابات. Du coup اخترعنا l'application iDecide اللي هي un pont numérique entre les députés, les représentants du peuple et la jeunesse في تونس. احنا نعرفوا اللي في الدستور نتاعنا ما عندناش la possibilité نتاع المبادرة التشريعية من قبل المواطنين، هذه حاجة مش موجوده. المبادرة التشريعية تخص الحكومه، تخص رئيس الجمهوريه، وتخص زاده النواب. احنا حبينا المبادرة التشريعية ذي تولي تخص المواطنين زاده. وال iDecide c'est une application كما قلنا باش تربط عامة المواطنين الكل والشباب خاصة بالنواب الشعب، باش يوصلوا يقترحوا قوانين، باش الشباب بيولي يعطي نظرته للشأن العام، باش الشباب بيولي قوة نتاع اقتراح وقوة نتاع ضغط باش نوصلوا لتونس اللي نحبوا نوصلوا لها. Donc iDecide, ça va permettre de créer, d'élaborer des lois d'une façon participative. هذه la vie de l'initiative législative اللي هي تبدا avec le collecte de 10 signatures. لازم انت المشروع نتاعك، مش مشروع، لازم الاقتراح والمبادرة التشريعية نتاعك تتحصل على 10 تصحيحات مع عند النواب باش ينجم مجلس الشعب يقبلها في مكتب الضبط، ومن بعد يعديها للبيرو نتاع l'assemblée اللي هو يحدد شنو ال commission اللي تختص في القانون اللي اقترحته. وال commission اللي هي composée de 22 députés، احنا كمنظمه شباب يقرر نجموا نطلبوا جلسه ما عندهم، جلسه استماع، باش القانون اللي نحبوا نعديوه نجيبوا les arguments اللي موجودين على ال plateforme iDecide اللي يشاركوا فيهم المواطنين والشباب الكل، باش نقنعوا les commissions اللي موجودين في المجلس بال loi اللي نحبوا، ولا الحاجة اللي نحبوا نبدلوها، ولا الحاجة اللي نحبوا نزيدوها في بلادنا. وبعد évidemment باش يمشي للجلسه العامة اللي فما فيه le vote 217 députés. الحاجة الباهيه في iDecide اللي هي ماهيش juste application، elle est forte par sa présence physique. زاده احنا مش موجودين، c'est une organisation nationale، هي شباب القرار موجودة d'une façon informelle jusqu'à maintenant في تونس الجمهورية الكل. عندنا des milliers de jeunes منخرطين في ال communauté شباب القرار، اللي هما باش تكون المهمة تاعنا اولا باش نعلموهم كيفاش نهار اللي يحب يبدل حاجه، ونهار اللي يحب يبدل قانون ولا يقترح حاجة في المنطقة نتاعو، راه ينجم يمشي يحكي مع ممثل الشعب اللي طالع على الدايرة نتاعو، نجم يحكي معاه، ينجم يتعلم les techniques de plaidoyer، نجم يدافع على النظرة نتاعو للبلاد، لتونس، للجهة نتاعو، للبلديه نتاعو، ينجم يحكي مع les députés ويقنعهم sur le plan national. Donc l'application هذيا non seulement باش تكون من اجل اقتراح قوانين ولا l'élaboration d'une façon participative ولا la modification des lois, mais elle va servir à connecter les jeunes entre eux باش يوليو une force de proposition et de pression, à mobiliser les jeunes sur le plan national باش ينجموا ils apportent du changement pacifique للبلاد.